اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتاسف بزاف على الغيبه، طولت الغيبة بزاف لظروف ما. اليوم البنات بغيت نتقاسم معكم التقديه ديالي ديال شهر 11. Alors البنات هاد التقديه فيها كلشي، vraiment فاش كنقول كلشي كلشي فيها les couches، الحليب ديال بناتي، فيها même shampoing وداكشي اللي كنحتاجو. راكم عارفين البنات مع ال lunch box وبزاف ديال الحوايج، يعني كنوليو كنضطروا نحتاجو شي حوايج اللي في العادة ما تنخدموش بهاد la quantité هادي كاملة. Donc البنات انا التقديه كما ديما كنقول لكم كنتقدى من اتقداو. التقديه اللي درت ب 1807 دراهم. مازال غادي نتشارك معكم البنات التقسيمات الجداد اللي درت لحقاش الميزانية تبدلات. Donc غادي نتقاسم معكم شنو خديت بالضبط. انا غادي نمشي معكم ب catégorie ب catégorie، داكشي اللي غادي يكون عندي هنايا غادي نتقاسمو معكم. Alors البنات اول حاجة خديت بواطات على قبال التخزين، على قبال ال rangement، c'est plus des rangements. هادو البنات خديت 4 دايرين 9 دراهم فاصلة 90. ها هما voilà. الصراحة البنات هادو دائما تلقاهم ب 15 درهم او لا اكثر، هادو دايرين ليهم 9 دراهم فاصلة 90، نقولوا 10 دراهم. خديت 4، ها هما خديت 4، سمحوا لي. Alors voilà خديت 4. خديت البنات شبيكات اللي كيصفيو صفايات كبار، جوج دايرين ليهم 7 دراهم فاصلة 90. ها هما voilà خديت جوج. وخديت هاد البانيوات او لباسينات فيهم 2 لتر ونص. هادو البنات دايرين ها هما دايرين 9 دراهم فاصلة 90. وخديت هاد الصفايه ديال القهوة اللي كانت عندي صافي كلها خسرات ما بقاتش صالحه، donc خديت هادي دايرة. Alors انا غادي نقول لكم دايرة 9 دراهم فاصلة 90. Alors البنات هنا خديت دانونات. راكم عارفين المدرسة كنكونسوميو دانونات بزاف. انا البنات صراحة بنتي في المدرسة ما كنعطيهاش داناب، راكم عارفين الوليدات اغلبية ملي كيكثروا من هادشي كيبدا فيهم الوجع. Donc انا في المدرسة ما كنعطيهاش كاع العصير وداكشي، كنعطيها دانون voilà. ولا صيبت مثلا شي عصير ديال l'avocat ولا هذا كنديروا ليها في une gourde ولا في قريعه تديه معاها. Alors البنات هنايا خديت هاد دانون هذا ديال الشرقي، هذا ديالي الصراحة، هذا ديال الحامض كيعجبني. خديت جوج ب 5 دراهم فاصلة 80. هاد ال pack البنات هذا ديال الجبال، هذا باقي جديد فيه الخوخ و l'aloe vera، هذا ب 17 درهم voilà. Donc 17 درهم فاصلة 10 voilà. وخديت هذا حتى هو ديال الكوك كيعجبني، حتى هو ب 5 دراهم، جوج ب 5 دراهم. خديت الحليب هذا كرواسونس ديال بنتي الصغيرة، parce que دابا دخلنا الماكلة ولات كتاكل، ووليت كنعطيها هذا الحليب كرواسونس، راه كلكم كتعرفوا هذا. البنات انا غادي نقول لكم l'expérience ديالي معاه هذا الحليب. Alors البنات هذا في اتقداو ملي كتاخذوا pack جوج ديال les packs هو تيدير 7 دراهم فاصلة 20. انا هادشي اللي شفت، mais فاش خديت هاد ال pack شوفوا بشحال تحسب لنص لتر، 6 دراهم فاصلة 44. Donc انا خديت جوج باكيات 6 في 6 تقام عليا ب 77 درهم فاصلة 28. هذا البنات واخا بنتي يلاه باقي ما كملاتش 10 شهور، عندها دابا 9 شهور، علين تكمل 10 شهور. اخر مرة مشينا parce que منين دخلت ليها الماكلة، انا بنتي كانت كترضع طبيعي 100%. فاش وصلت 6 شهور وبديت ندخل ليها الماكلة رفضات الماكلة رفض تام، والو نهائيا. لدرجة ان فاش ديتها دارت ال vaccin ديال 9 شهور، في شهر ونص تزادت 200 غرام. يعني فحال الا هي كبرات، الحليب ديالي ما بقاش كيشبعها والماكله رفوزاتها. donc الطبيبة قالت لي شوفي، خاصك ضروري تعاونيها بالحليب. منين جرب، قالت لي جربي ليها الحليب ديال la pharmacie، الا ما بغاتش جربي ليها كرواسونس، واخا هو حلو mais عطية لها، parce que البنت خصها تبدا تاكل. منين درتو ليها البنات، هي ما كتشربوش بزاف، ولكن كنزيد لها معاه les céréales ولا كندير ليها شي هكا، كنرفس ليها خبيز فيه. الحمد لله عاد ولات كتاكل. donc هذا راه الطبيبة ديالها اللي انا، حيتاش الجلبه ديال بناتي كنديروا لهم في ال privé، donc هي اللي نصحاتني بهذا، قالت لي غير عطية ليها ماشي مشكل. وبالنسبة لبنتي الكبيرة خديت ليها هذا ال pack، هذا فيه 18، هذا الحليب هذا اللي يلاه عاد خرج، هذا اللي فيه 200 مليلتر اللي كيجي ب la paille. هذا ال paquet فيه 18 ب 40 درهم فاصلة 50. صراحة ناخذ لها، تيدي ليا الشهر وتنتهنى. الصباح انا حينتاش بنتي واخا كتفطر في الدار كنعاود نعطيها تفطر في المدرسه، donc الا فطرات مزيان في الدار نقدر ندير لها غير طريف ديال الكيكه مع حليب، ندير لها مسمن، كندير لها خبيز فيه فروماج ولا confiture ولا شي حاجه. المهم الصباح ولا بد كنعطيها تعاود الفطور. sinon الا كانت مثلا بانت ليا فطرات مزيان مزيان كنقطع ليها غير ال dessert في الفطور. الا بغيتوا البنات قولوا لي ونولي نتقاسم معاكم. de toute façon انا غادي نتقاسم معاكم ال planning اللي كندير ديال الاسبوع، باش نبدا نتقاسم معاكم حتى التقديه ديال الاسبوع الا بغيتو، ويكون عندكم هكا افكار وتشوفوا يعني اقتراحات اللي كندير لبنتي. وصراحة يعني حتى لدابا داكشي الحمد لله اللي تنعطيه ليها تتاكلو، ما تترد ليا حتى شي حاجه. alors البنات خديت هاد ال pack هذا ديال هاد غريك، هذا ميسلي، هذا الصراحة راجلي اللي خداه كيعجبو، داير 23 درهم فاصلة 75. البنتي الصغيرة خديت ليها هاد دانينو درهم ونص، هاد الصغيور خديت ليها 6، راه déjà عطيتها واحد، تقاموا ب 9 دراهم. وخديت ليها الزرق حتى هو 6 كيتقام بدرهم 45، يعني 8 دراهم فاصلة 70. هاو راه déjà وكلتها منهم. وخديت pack، voilà pack ديال الحليب ديال الجودة 6 يترو كيتقام ب 58 درهم فاصلة 98. الا خديتو ال pack هو وقيلا كيدير شي 10 دراهم فاصلة شي حاجه، كيولي تحسب 9 دراهم 83، donc 58 درهم فاصلة 98. ها هو déjà هزيت منه ايطرو الصباح باش فطرنا. voilà هذا البنات هزاتو بنتي، الصراحة ما شفتهاش، راكم عارفين الوليدات بسلامتهم الا ما حضيتيش معاهم انتي تهزي وهما يهزوا. هذا ب2 دراهم فاصلة 40. خديت البنات الزبدة مارغرين، هادي دايرة 6 دراهم ونص، ها هي 6 دراهم ونص. هادي البنات غير على قبل les moules باش كندهن ال moule. وخديت زبدة هادي ديال جبال، هادي ديال 200 غرام دايرة 20 درهم فاصلة 95. وانا البنات داك الشهر اللي فات كنت خديت نص كيلو، خديت منه غير واحد شوية ومازال عندي، داكشي علاش ما خديتش نص كيلو، خديت زدت غير وحده صغيرة لحقاش باقي عندي الزبده. هذه هي باش كنطيب، باش كندير المسمن، الكوكيز للمدرسه، الا بغيت نصايب هذه la béchamel، اي حاجه. الصراحة البنات هذه مضرة بالصحه، ما كنطيبش بها لا مسمن لا حتى شي حاجه. وحتى هاد الزبدة البنات فاش كديروها في المسمن راه كتجيب المسمن بنين، ما عنده حتى علاقة بهذه اللي كدار بال margarine. و bien sûr البنات راه ديما الانسان كل واحد تيمشي على حساب ال budget اللي عنده، على حساب المصروف اللي عنده. يعني مثلا انا مراة خدامه وراجلي خدام، يعني عندنا deux salaires وعندنا des salaires اللي هما مزيانين، كل واحد تيمشي على قدر الجهد ديالو. يعني مثلا انا لو كان ما كنتش خدامه راه غادي نقضي بداك الشيء على قدر المستطاع ديالي. كيف ما يعني حاليا حنا دابا واخا الانسان يعني الامور ديالو المادية مستقره، ولكن كاينين شي حوايج اللي كنفكر بعقلي. مثلا غنعطيكم مثال، دابا عيد ميلاد بنتي الكبيرة غادي تكمل 4 سنين، يعني كنهضر انا والزوج ديالي كان باغي يشري لها واحد ال cadeau داير 800 درهم. قلت لي هي 4 سنين مازال ما عارفاش اشنا هي cadeau ديال 800 درهم، مع العلم ان في الاستطاعة ديالي انني نشريه، ولكن شفت ان ما عندوش، يعني ماشي شي حاجة اللي كتستاهل انني نحط عليها انا 800 درهم والبنت باقا صغيرة ما تتعرفش. يعني البنات، اي حاجة قبل ما ديروها شوفوا واش مسلكه او لا ما مسلكاش، واش كتستاهل انني نحط فيها فلوسي او لا لا. هادشي اللي بغيت نشرح لكم ونوصل لكم. Alors البنات، خديت لبنتي الصغيرة هاد les céréales هادو، بحال سيريلاك. هادو البنات فيهم 500 غرام، نص كيلو، دايرة 39 درهم فاصلة 80. Voilà. بالنسبة alors بنتي خدات هادي البارح ب6 دراهم فاصلة 90، ها هي. خديت البنات اتاي الشعره، donc خديت الديوان، ها هو، شفتوا البنات، داير 18 درهم فاصلة 75، هادي ديال 200 غرام. صراحة البنات، انا هادي راه كتكفاني في الشهر وكتفوت ليا الشهر. ما غاديش نحلها دابا لحقاش مازال عندي اتاي، donc ما غاديش نحلها دابا، مازال غتبقى عندي. شنو اخر خديت؟ Alors خديت les pépites chocolat، فيهم رابعه ب 18 درهم فاصلة 65، ها هما 18 درهم فاصلة 65. صراحة باقي عندي باكية فيها النص، خديتها الشهر اللي فات وزدت هادي. هاد الشهر كانوا عندي شي حويجات زايدين في الدار ما خديتهمش، donc خديت هذا. خديت البنات اتاي شعره نيت الديوان 100 غرام ب 9 دراهم فاصلة 40. هذا الكرتون رمضان، déjà باقي عندي باكية فحالها في كرتون رمضان. ان شاء الله البنات غادي نصور لكم فيديو على كرتون رمضان. Donc هذا الكرتون رمضان 9 دراهم فاصلة 40. وخديت هاد البسكوي هذا ماريا، هذاك البنات عرفتو اللي كنا كناخذوه شحال هادي ب 27 درهم فاصلة 95. Alors انا غادي نوريه لكم، هذا كنا كناخذوه بزاف في الشمال. Déjà حلينا واحد، ها هما باقيين ثلاثه. هذا البنات خديته على قبل بنتي الكبيره، هكا شي نهار نكون مثلا ما درتش ليها goûter اولا تسالى ليا داكشي اللي صايبت، فنديبانيها بهذا، وحتى بنتي الصغيرة نقدر نديرو لها هكا مع الحليب، كيبقى زوين. خديت البنات هاد البلار هذا، هاد les tisanes ديال la camomille، 13 درهم ونص، فيها 20. صراحة البنات، انا كن consommer les tisanes، مازال عندي وحده فيها الزعتر، فيها la camomille، لا، فيها plutôt اللويزه ماشي الزعتر، فيها اللويزه، الكمون الصوفي، فيها النعناع وفيها السلمية وقيله. مهم، وهذا خديته هو البابونج la camomille. هكا في الليل البنات، راكم عارفين النهار كيدوز vraiment chargé chargé لواحد الدرجة ما تخيلوهاش. مازال نتشارك معكم يوميات ديالي. Donc هذا في الليل ملي كنعس الوليدات وكنبقى بوحدي، صافي كنجمع الدار والكوزينه، كنبغي ندير هكا une tisane ونبرك نتصنت لعظيماتي. خديت البنات القهوه، كما déjà كنت قلت لكم، حنا كنستهلكوا القهوة اكثر ما كنستهلكوا اتاي. انا كنشرب قهوة كحله، راجلي حتى هو، عندنا machine في الدار. انا الصباح الصراحة راكم عارفين مع العيا وهذا الشيء كامل، الا ما شربتش قهوة الصباح ما كنقدرش نبدا خدمتي ولا نبدا نهاري، وضروري مورا ما كنتغدى كنشرب قهوة باش كنفيق هكا. هذه البنات ها هي فيها كيلو، خديتها ب 109 دراهم فاصلة 60، 109 دراهم فاصلة 60. هذه البنات كتدي ليا الشهر. Donc خديت البنات الخمارات، خديت جوج، ها هما، واخا راهم تحلوا، ب4 دراهم فاصلة 75. ومازال عندي البنات في كرتون رمضان، هادو خديتهم، donc غنحيد هادوك اللي عندي في كرتون رمضان وغنحط هادو بتاريخ جديد باش نستهلكهم. شنو خديت اخر؟ خديت les amandes effilées، هذه البنات دايرة 19 درهم فاصلة 20. صراحة نحتاجها، ما عرفت تكب لي هذاك الكومبوت اللي خدات بنتي. Donc هذه فيها رابعه ولا فيها 100 غرام؟ وقيله فيها 100 غرام. صراحة البنات كتنفعني في les cakes، في هكا الا درت شي tarte amande ولا شي حاجه. خديت ال vanille 4 دراهم فاصلة 75. صراحة باقا عندي وحده محلوله. هادي غنحطها في كرتون رمضان، وهذيك اللي عندي غنجبدها نحطها في stock. Donc هادي 4 دراهم 75. خديت البنات. Alors غادي نشوف مازال في الورقه، مش كنمشي معكم بحاجة بحاجة في الورقة باش ما نتلفش. خديت ال flan على قبل كرتون رمضان، خديت 4 ديال ال vanille، déjà عندي 4 ديال الشينوا دايراهم في كرتون رمضان. هادو البنات ديال درهم ونص، راكم عارفين في رمضان تنحتاجوهم بزاف، زدتهم هادو باش نحطهم في الكرتونه، دايرين درهم ونص. و خديت هاد العسل هذا اللي فيه 4 ب 17 درهم. هذا البنات هكا بعض المرات تنبغيه في العسل، في المسمان، ولا الا درت شي marinade ديال الدجاج ولا شي حاجة. دابا نتشارك معكم واحد la marinade كتجي واعرة ديال الدجاج، هادي ب 17 درهم. باقي عندي الصراحة وحده، باقي يلا حليتها ماشي بزاف، وهادي غنخليها عندي في stock. وهنا البنات غيبان لكم واحد البسكوي ايو خداتو بنتي البارح فاش كنا تما. Voilà هنا البنات غادي نتشارك معاكم داك الكماله ديال التقديه. Donc هنا البنات خديت سباغيتي هادي وسام نص كيلو ب5 دراهم فاصلة 90. ها هي، سمحوا لي، 5 دراهم فاصلة 90. انا راه مازال كنحط حدايا حتى نسالي ونرد هادشي هذا كامل. خديت الزيت هادي ويلور 2 لترو ب 38 درهم فاصلة 09. صراحة البنات انا كما قلت لكم بديت كنحاول نبدل شوية العادات ديال الماكله، كنحاول داكشي اللي نقدر نبدلو ماشي مشكل، زايدة 8 دراهم 10 دراهم ماشي مشكل، المهم هي الصحة ديال الواحد. Donc خديت هاد الزيت 2 لتر ب 38 درهم، باقي عندي من الشهر اللي فات تقريبا واحد ايتر ونص، وهادي زدتها. Voilà خديت السنيده دايرة 10 دراهم، alors 10 دراهم فاصلة 04. Donc هادو بجوج 20 درهم فاصلة 08، وحده ديال الشهر وحده كرتون رمضان، حيت عندي واحد 2 كيلو يلا حليتها. Donc هادي غنخليها منين نوقف عليها، راكم عارفين البنات مع les cakes les crêpes كنستهلكوا بزاف السكر. Donc هادي باينة غادي نحلها في النص ديال الشهر ولا في الاخر ديال الشهر، هادي كرتون رمضان. خديت هاد الملحة هادي بانت ليا البنات زوينة، اول مرة غادي نشوفها في اتقداو، كيلو ب 9 دراهم ونص. Déjà عندي الملحة في stock، mais منين بانت ليا هادي عجباتني زدتها. راكم عارفين البنات الملحة انا كل شهر كنشريها، ما كتخطانيش، كل شهر كنجيب باكية، راكم عارفين. بعض المرات انا علاش وليت كنشريها، الملحة كتجيبك ديما حتى الليل عاد كتقادى سبحان الله. خديت البنات هاد الطون ديال مطيشه ب 19 درهم فاصلة 20، فيه 3. هذا البنات الصراحة كنخليه ليا غير انا pour les sandwichs هكا. بعض المرات كنكون مثلا ما كاينش، ما دايراش العشاء اولا عيانه وبغيتي شي حاجة خفيفة، راكم عارفين هذا تينفع. 19 درهم فاصلة 20. خديت البنات جوج باكيات ديال السكر، 6 دراهم فاصلة 07 الوحدة، يعني 12 درهم فاصلة 14 بجوج. عندي وحده، انا صراحة البنات هادي راه كتدي لي حتى شهرين، يلا حليت وحده، donc هادي غتبقى في stock وحده في كرتون رمضان. حينتاش انا في رمضان صراحة ما تنخدمش بهذا بزاف، تقدر دير ليا الشهر في رمضان او لا. مهم هذا غنحطو في stock، هذا كرتون رمضان. Alors البنات المايونيز انا ديما تنتشارك معكم، كناخذ هذه الكبيرة فيها 660 مليلتر اولا 720 غرام، دايرة 29 درهم ونص. باقي عندي البنات من الشهر اللي فات تقريبا فيها الربع، وخديت هادي. انا كنفضل ناخذ الكبيرة، كملتها هو هذاك، ما كملتهاش راه كتبقى عندي. هنا البنات خديت 4 ديال ال maïs ب 6 دراهم ونص الوحدة، دايرين 26 درهم بربعه. Donc راكم عارفين البنات les salades شحال من حاجة تنحتاجو فيها ال maïs، donc خديت 4. وخديت سمحوا لي، وخديت البنات thon هذا، خديت 3 ديال الباكيات فيهم 3 3 3. Alors البنات وحده غنحطها في كرتون رمضان وجوج هما باش غادي نخدم. هادو البنات دايرين 19 درهم فاصلة 90 الوحدة، يعني بثلاثة بيهم تقاموا عليا ب 59 درهم فاصلة 70، جوج ديال الشهر وحده ديال كرتون رمضان. خديت البنات كيلو ديال الكسكسو ديال البلبوله. هذا ديال كاينه داير 13 درهم ونص، 13 درهم ونص. هذا البنات كنديرو يا في البلبوله بحال هكا حسوه كنديرها. دابا نوريكم واحد الخليط دايرة عندي، دابا نتشاركو معكم صحي، كنطيبوا البنياتي بزاف زوين وديال هذا البرد. اولا نقدر نديرها حتى كسكسو ديال البلبوله، في عوض ما ندير الكسكسو كندير البلبوله كتجي فنه. 13 درهم ونص. خديت البنات هادي هاد ال vermicelle 3 دراهم فاصلة 91. هادي فيها جوج، déjà عندي وحده خديتها على قبال كرتون رمضان. المهم البنات مازال غنتشارك معكم الكرتون رمضان ونهضر لكم على الفوائد ديالها وعلى اش كتنفع وداكشي كامل. خديت البنات جوج هادو ديال الضويمات بشحال 5 دراهم فاصلة 95. راكم عارفين البنات بعد هادو كنحتاجوهم بزاف، كسكسو حريره، واخا انا عارفه ماشي صحيين ولكن كنطيب بهم مرة مرة. خديت البنات هاد ايطرو ديال الزيت، هذا ها هو زيت زيتون بكر، ايطرو ب 65 درهم. باقي صراحة ما جربتوش، باقي عندي واحد الايطرو فيه تقريبا الربع. دابا نشوف هذيك la marque، هي صراحة زوينة ديال l'Espagne mais ما لقيتهاش فاش مشيت، خديت هادي نجربها ونقول لكم كي جاتني. خديت البنات هاد la sauce algérienne ب 33 درهم، 33 درهم ونص. انا 33 درهم ونص. صراحة دي خديتها ليا انا وراجلي، اما بنتي ما كنديرهاش ليها نهائيا. بنتي اغلبية كندير لها la sauce mayonnaise في الساندويتش فاش ما كان. هاهي راه فيها 930 غرام. voilà. خديت البنات الشامبينيون 4 ب 5 دراهم فاصلة 30، يعني بربعه تقاموا عليا ب 21 درهم فاصلة 20. الشامبينيون راه تينفع. صراحة نقدر ما نستهلكهمش كاملين كيف ال maïs، donc نقدر نحطهم في كرتون رمضان. انا ما غاديش نحطهم من الاول الشهر، غادي نخليهم غير في المجر اللي حاطه فيه داكشي، و الا وصلت عليهم كملتهم هو هذاك، ما كملتهمش اللي بقى غادي نحطو في كريتين رمضان. خديت البنات كيلو ديال الفورص، هاد امغاليكتا فنه على ضمانتي البنات، ب7 دراهم فاصلة 05 فيها كيلو. كنت خديت 2 كيلو الشهر اللي فات، يلا حليتها كان مازال عندي، حليت هذيك ديال 2 كيلو، يعني باقي عندي اكثر من كيلو ونص، وزدت غير هذه. الصراحة انا 2 كيلو كتكفاني في الشهر، وما نكذبش عليكم البنات بغيت نخوي l'espace اللي عندي باش هو نحط فيه داكشي ديال رمضان ما يبقاش مع stock. Donc هذاك les quantités ديال 5 كيلو هذا ما غاديش نبقى ناخذهم، انا 2 كيلو من الحاجة راه تتكفاني وتتفوتني في الشهر. خديت كيلو ديال السميده رقيقه، هاد الداليه ب 9 دراهم ونص. كيلو البنات انا يقدر يدي ليا حتى شهرين اولا 3 شهور. كما قلت لكم البنات انا كيلو يقدر يدي ليا حتى شهرين 3 شهور، لحقاش ما كنديرش الحرشه بزاف وما تنديرش البسبوسه بزاف، صراحة ما تتعجبش لا راجلي لا انا لا بنتي. Donc غير مرة مرة الا توحشت شي بسبوسه اولا توحشت الحرشه كنبغيها تكون عندي. خديت البنات الخل هذا ديال نص لتر، خديت جوج بشحال ب2 دراهم فاصلة 90، يعني بجوجهم ب5 دراهم فاصلة 80. Déjà عندي 4 في stock، هادو البنات غنحطهم في كرتون رمضان. خديت البنات هاد ال cornichon ب 14 درهم فاصلة 30. الصراحة البنات هادو اللي تيكونوا في القرعة يا هاد la marque يا ديال ستار كيكونوا vraiment بنانين وزوينين، صراحة احسن من اللي تنشريو من عند مول الزيتون، وتنحتاجو هكا في les burgers في les salades، كنحتاجو في الشاورما. Donc كناخد وحيده كدير ليا، تقدر دير ليا شهرين تقدر دير ليا شهر على حساب اشنو عندي انا في ال planning. وخديت la moutarde ب 10 دراهم فاصلة 20. صراحة la marque ستار في les sauces لا يعلى عليها، 10 دراهم فاصلة 20. مازال عندي واحد القريعه ديال la moutarde باقي فيها واحد شوية، وخديت هادي تبقى عندي. انا البنات الشهر اللي فات كنت خديت بزاف ديال الحوايج، هاد الشيء علاش هاد الشهر ركزت على كرتون رمضان وعلى داكشي اللي خاصني. Alors البنات خديت هاد الموتزاريلا هادي ديال كرون، هادي اللي يلاه خرجت جديدة، فيها كيلو ب 64 درهم. سمعت بزاف الناس كيشكروها تيقولوا راها زوينة، خديتها. صراحة la marque كرون راه معروفة ما نحتاجش انا ندوي عليها. Donc راكم عارفين البنات مع سميتو مع ال lunch box بيتزا. بزاف ديال الحوايج كنحتاجو، فعوض ما نبقى انا كل مرة نمشي نشري 15 درهم morceau ب 20 درهم، نشري كيلو يبقى عندي، نحكو ونخليه في les barquettes ونديرو في الفريغو عندي يبقى مزيان. خديت هادو بهاد هادو les slices هادو ديال البرغر اولا le fromage sandwich، خديت نيت نفس la marque. هادو البنات فيهم 12 دايرين 14 درهم فاصلة 90، نقولوا 15 درهم. خديت هادي ايمونطال وهادي شيدار. هاد l'emmental انا اصلا تيعجبني comme fromage، وهذا ال cheddar. Voilà. خديت البنات petit frais، هذا الجبن ديال الدهن. هذا البنات في اتقداو داير 12 درهم ونص، هذا اللي فيه الربيع و les fines herbes، voilà الربيع والقزبر وداكشي، وفيه l'ail اللي هي الثومه، زوين. خديت aussi هاد La Vache qui rit هذا ب 20 درهم فاصلة 95، وخديت هاد العادي ب 10 دراهم. صراحة البنات كنت كناخذ هذاك السطر الكبير ديال الكيلو، mais ما كيتكالش ليا بزاف، donc خديت من كل فن طرب، اللي عجباتو شي حاجة ياخذها. Voilà. Donc هادشي اللي خديت في الفرماج غادي نردو للثلاجه ونكمل معكم la vidéo. Alors البنات خديت هاد 100 هادو جوج ب 11 درهم الوحدة، يعني 22 درهم بجوج. خديت هاد لوكس هذا ديال نص سيترو دايرين ليه 29 درهم البنات فاصلة 90. قبيلة كنت في مرجان هو نيت دايرين ليه 40 درهم، هذا ديال نص سيترو، donc 10 دراهم ناقص في اتقدم. Alors البنات راجلي خدا هادي على قبل الخدمة يبقى يديها معاه ب 9 دراهم فاصلة 90، هكا كيبغي يمسح البيرو ديالو، يبغي يمسح شي حاجة مهم كيحتاجها. هادي فيها 90 ب 9 دراهم فاصلة 90. عرفتي الزيت البنات ريحتها عاطيه فنه، ما راك عارفين هادو الوليدات الصغار déconseillé هادشي اللي فيه الريحة. خديت البنات shampoing Head and Shoulders، هذا اللي فيه 400 مليلتر ب 30 درهم، في مرجان دايرين ليه promotion 44 درهم هو، donc خديته ب 30 درهم. خديت البنات هاد déodorant هذا ب 11 درهم فاصلة 90، ما فيهش sels d'aluminium. هذا البنات زوين، انا خديت هذا وراجلي خدا في حالو في الخضر ديال l'aloe vera، donc 12 درهم هي داير 11.95، يعني بجوجهم ب 24 درهم. وعرفتي فن وما تيديرش العرق نهائيا، vraiment ريحته هاد la marque هاد امالفي، الا لقيتوها فين ما لقيتوها خذوها، وفيها zéro alcool. خديت البنات هاد الصابون ديال اليدين هذا ب5 دراهم ونص، باقي عندي صراحة القرعة فيها ما تدي لي الشهر، وهذا خديته باش الشهر الجاي ناخذ حويجات اخرين. Alors البنات خديت هاد الماسك هذا pour cheveux، هذا كيراتين ديال هاد la marque امالفي، خديته الشهر اللي فات، فيه نص كيلو البنات 500 مليلتر اولا نص سيترو، داير البنات 24 درهم فاصلة 95. هذا البنات خديته الشهر اللي فات ساليتو، vraiment واعر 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 واعر، ما يمكنش البنات، on dirait دايرين des masques ديال شي marque ما عرفت شنو. كنديرو لبنتي vraiment زوين، وانا البنات شعري طويل، donc فحال هاد نص سيترو راه هي هذيك، يلاه دات لي الشهر انا وبنتي. خديت البنات هاد جوج صابونات هادو ديال Dove دايرين 14 درهم فاصلة 90، هادي راه فيها جوج لداخل، voilà donc فيها جوج ب 14 درهم فاصلة 90، هاهي جوج déjà يلا حليت وحده هاد الشهر هذا، donc هادو غيبقاو عندي تقريبا عندي صابونه في الشهر، حيت حنا البنات راكم عارفين la douche كل نهار الوليدات وكلشي، donc عندي صابونه في الشهر فحال هادي كتدي ليا شهرين. وراجلي البنات خدا هادو des rasoirs، هادو دايرين 50 ريال الوحدة، خدا 4 ب 10 دراهم، راه déjà وقيله هز وحده. Alors البنات خديت هاد les mini panini، هادو خديتهم لبنتي هكا النهار اللي يكون فيه مثلا ساندويتش، راكم عارفين الوليدات كدير ليه ساندويتش كبير، اولا ما كتعرفش تاكلو باقا صغيرة، ثانيا فهمتي بحال كيخلعهم، مازال هادو كيزعمهم ياكلوا. هادو البنات دايرين 7 دراهم ونص، فيها 6، خديت ليها جوج. مهم البنات هنايا باش بلا ما نبقى نهز هادو، surtout هاد الشيء هذا اللي غادي نوريكم دابا. Alors البنات خديت جوج قراعي ديال الماء ديال 6 يترو. ب 12 درهم. هاد غيتا البنات داير 13 درهم normalement، mais في اتقداو الا خديتو جوج كيتحسبوا ب 12 درهم. خديت هاواي اناناس 10 درهم ونص ديال اطر ونص، pomme 17 درهم ونص. هنايا هذا عصير خداتو بنتي ب 4 درهم ونص، هذا حتى هو كوكا ب 9 دراهم، وهاواي عادية ب 13 درهم، هادي هاواي اناناس. total 73 درهم ونص. هادو البنات راه غيديو ليا هاد المناضه، غدي ليا واحد جوج سيمانات، لحقاش ما كنخدموش بزاف يعني المناضه ماشي بزاف كنكونسوميوها. alors البنات هنا خديت هاد ماجيكس هذا ديال 5 اطرو، هذا جديد باقي صراحة ما جربتوش، داير 69 درهم ونص. صراحة البنات كنت كندير زين، ولكن مؤخرا جربته ولا جاري، وديك الريحة الزوينة اللي كانت فيها البنات ما بقاتش، donc صافي حيدته ما بقيتش كنستعمله. alors البنات خديت هاد ال paquet هذا ديال ال mouchoirs كلينكس ب 12 درهم فاصلة 30. هاد السيل pack هو باش كنمسح وجهي البنات، انا ما كنخدمش الفوطه، donc هذا هو اللي تنخدم به. وهنا البنات خديت مول فيكس هذا كبير فيه 80 حبه les couches ب 97 درهم ونص. خدينا des gobelets، راكم عارفين البنات راجلي الصباح فاش كيكون غادي للخدمة au lieu ما يدي معاه كاس ديال الزاج في الطوموبيل ولا هذا، كيدي معاه gobelet ديالو فيهم 50 ب 27 درهم. alors خديت البنات هاد معطر الجو هذا، باقي صراحة ما جربتوش، شميتو تما عجباتني الريحة، داير 14 درهم ونص، ولكن واش كيشد ولا ما كيشدش الله اعلم. داير 14 درهم فاصلة 95. وخديت خديت اوني غير الصغير ب 9 دراهم فاصلة 85. هذا ديال الاطرو لاروب، صراحة كنت الشهر اللي فات خديت ديال الاطرو ربع، مازال عندي فيها، donc خديت هذه au cas où سالت ليا الاخرى. شنو اخر؟ اعزكم الله خديت sac poubelle، انا نوريه لكم. هادو البنات هاد la marque زوينة الصراحة، داينه لا لقيتوها غير خدوها، ديال 50 لتر. حاشاكم انا la poubelle عندي كبيرة تتهز 50 لتر، 30 sachets ب 32 درهم، voilà 32 درهم. خديت ال film alimentaire البنات، هذا فيه 120 متر ب 29 درهم فاصلة 90. هاد la marque حتى هي البنات غير خدوها لا لقيتوها زوينة. و خديت هاد ماكسيس هذا سانيكروا ب 12 درهم فاصلة 95، هذا ريحته زوينة الصراحة. خديت البنات هنا كيلو ديال الفول ب 14 درهم فاصلة 90. باقي عندي جلبانه الصراحة، باقي عندي جلبانه، هذا فيه كيلو. و خديت كيلو ديال العدس، هذا عدس ديال روسيا، شوفوا البنات تبارك الله شحال كبير وزوين، ب 12 درهم فاصلة 90 وقيله 12 درهم فاصلة 20. والعادي ديال البلاد داير 13 درهم ونص، ولكن عاتي رقيق وصغير. البنات هنا اي حاجة ما شفتوهاش عرفوا راه مازال عندي، جافيل باقي عندي، les pâtes عندي، الكسكسو عندي، الروز مازال عندي، الفورس، الفينو، القمح، الخميره، هادشي كله مازال عندي. يعني اي حاجة داكشي ديال الفطور بحال نوتيلا، ال confiture، هادشي كله باقي عندي، donc ما خديتوش. اي حاجة البنات هنا غتقول لي ناقصه راني ما خديتهاش. انا عارفه ان الثمن زايد، يعني 1800 درهم غير في الهري، ولكن البنات راكم شفتوا شاملة فيها كلشي، فيها les couches، shampoing، اي حاجة، داكشي ديال lunch box وكلشي داخل في هاد التقديه هادي. voilà البنات كانت هذه la vidéo ديالي، نتمنى انها تعجبكم. ما تنساوش البنات ديروا لي اشتراك و j'aime الفيديو bien sûr الى عجبكم المحتوى، ونقول لكم الى فيديو قادم ان شاء الله.